اشترك الآن وتابع برامجنا المختلفة. بيقول لك من الدول الأربعة اللي هم الإمارات والسعودية ومصر والدولة بتاع الدويلة اللي اسمها البحرين دي. لكن تركيا بتقول إن الإمارات والسعودية اللي هم أصحاب المال والرز هم اللي قاموا بالمؤامرة دي واللي فاتت. طب المؤامرة اتفضحت واللعبة بقت مكشوفة، والسعودية والإمارات مش هينفذوا وعدهم معاك يا بلح. فطبعا السيسي راجل المهمات الصعبة زي ما انتم عارفين، أنقذ مصر يا إخواننا من الإخوان. أنقذ مصر، كانت بتقع مصر من سنة 67 متنيلة على عينها، السيسي هو اللي جاي ينقذ، خلاها فوق. لكن في الآخر أو في بعض الأحيان بيبقى الرجل العنكبوت. هو حط الموضوع في دماغه بقى، هو دماغه تافهة وقال لك الموضوع مش هيعدي. مش هيعدي بالساهل، وتهديدي لازم يتنفذ. وادى تعليماته وأوامره للأشاوس بتوع المخابرات اللي كلهم غباوة وألعابهم مكشوفة وتحس بالتفاهة، يعني لدرجة السفاهة. قال لهم لازم يتحاسبوا. عشان كده جاب من الآخر ونزل بالتقيلة على طول. ما انتوا عارفين بقى أشاوس، قال هاتولي شعبولة. شعبولة هو اللي هياخد بطاري وهيحاسب المعارضة. يا خاين العيش والملح يا شعب، انت واسلام خليل. ليه يا عم اسلام كده يا عم اسلام؟ بقى انا كنت جبان في ايلات وخاين في البخيل، خنت بلدي فعلا وكنت جبان فعلا. ايه يا عم اسلام خليل، مش عارف تكتب على زيادة الاسعار؟ طب فين انا بكره اسرائيل؟ تقدر يا شعب انت واسلام خليل دلوقتي؟ انا عارف ان الشعب الكلام اللي بيجي له بيقوله وخلاص وما هوش فاهم حاجه. تقدر يا اسلام يا خليل تقول لي فين انا بكره اسرائيل؟ تقدر تغني دلوقتي يا شعبان انا بكره اسرائيل؟ عموما هي دي اخر الفكر بتاع المخابرات الحربيه اللي كان بيرقصها السيسي وش القفص، واخره التفاهه، قمة الإسفاف والاستخفاف بالعقول. طبعا الأغنية دي اتعملت لأكثر من شخصية إعلامية معارضة. يا راجل اشترك الآن وتابع برامجنا المختلفة.